عشاق السف في كل مكان، تحياتي لكم من مدينة الجبال. هون مكان سكني، مدينة العلا. مدينة ساحرة جميلة جدا، حتشوف فيها مناظر غريبة عجيبة للجبال بشكل ما كنت تتخيل ممكن تكون موجودة. باختصار الجبل، كل جبل وكل صخرة إلها شخصية خاصة فيه. يعني مثل ما شايفين هون في المنظر أتكلم الآن، أنا هون مكان سكني، هون بس واحد من الاستراحات. ولكن اليوم حتكلم لكم عن أجمل الأماكن السياحية في مدينة العلا اللي لازم تحطوها على القائمة وتبدأوا تحضروا لها، لأنه في شغلات بحاجة لتحضيرات وحجز مسبق وشغلات مجانية. رح نبدأ أول شيء بواحد اللي هو أشهر معالم مدينة العلا، وهو المعلم التاريخي اللي دخل بالتراث العالمي اللي هو مدائن صالح. مدائن صالح مثل ما بنعرف هي عبارة عن بيوت محفورة داخل الجبال، وهذا الشيء بجعلها من الشغلات المميزة على مستوى العالم ودخلت في التراث العالمي. ولكن زيارة مدائن صالح لا بتصير عن طريق السيارة، ولا بإمكانك تروح عليها وتدخل مباشرة. لازم تحجز عن طريق موقع اسمه experience.العلا. experience.العلا حط لكم اياه هون موجود تحت او تحت في وصف الفيديو. طبعا هذا الشيء عشان تقدر تحجز تقريبا الشخص الواحد حوالي 90 ريال سعودي. حتروح على منطقة اسمها المنتزه الشتوي، حنحكي عنها كمان شوي، ومن هناك بياخذوك هم الباص وبرجعوك على نفس المكان. المهم انه تحجز مسبقا، لانه صراحة في اوقات كثير بتكون فل. اثنين، شيء اسمه مقابر دادان او مقابر الاسود، شيء مشابه جدا للشيء اللي شفتوه حتشوفوه بمدائن صالح. نفس الشيء عبارة عن بيوت موجودة وين؟ في الجبال. وبنفس الوقت كمان في جنبها شيء اسمه محلب الناقة، وهي من الاسم واضح انه مكان يحلبوا ناقة النبي صالح عليه السلام. كمان نفس الشيء مقابر الاسود لها رسوم دخول معينة، كلها موجودة هون بالموقع. لازم تحجز مسبقا مرة ثانية، لأنه فعليا كل شيء يمكن يطير بشكل مباشر وسريع جدا. ثالثا هي المنتزه الشتوي اللي حكينا عنه. سواء بدك تروح على بدك تروح مدائن صالح ولا مقابر دادان، ولا حتى بدك تعمل فعاليات عن طريق اكسبيرينس العلا، لازم تروح على منطقة اسمها المنتزه الشتوي. المنتزه الشتوي باختصار هي عبارة عن ساحة حديقة بين الجبال، ساحة كبيرة بين الجبال هيك، وبنفس الوقت فيها مكاتب دليل السياحي اللي هيعطيك كل المعلومات الجديدة وإيش في فعاليات ممكن تصير. الشغلة الثانية المهمة، مكان انطلاق الفعاليات أو يعني الفعاليات أو حتى الأماكن السياحية بتكون من وين؟ من المنتزه الشتوي. بالإضافة فيها مطاعم، فيها كافيات، يعني فيها جلسات تقدر أنت فيها تستمتع فيها أصلا كزائر. فبالتالي المنتزه الشتوي شيء إجباري تروح عليه وين؟ بمدينة العلا. رابعا وهو النقطة مهمة جدا، وهون بقى جبل الفيل وجبل الجرة. سبحان الله، واحدة من الجبال المميزة على مستوى العالم، شكل جبل كامل على شكل فيل. اوكي، هذا الشيء بيخلي الموضوع فعلا مميز. والحلو توصلوا عن طريق السيارة، وبنفس الوقت مجانا الدخول تستمتع فيه. غير انه الجبل كمان في حواليك صحراء، وبالتالي هذا الشيء الناس اللي بتحب الجو الصحراوي وليك تستمتع بالهواء النظيف. لأنه سبحان الله المكان هون بالعلا كتير نظيف، يعني إن الهواء تحس حالك عم تشم هواء نظيف. فجبل الفيل طبعا خصصت له فيديو خاص كامل لإله، عم بيحكي عن هذا الشيء بشكل تفصيلي وواضح كمان. كمان في عندكم شيء اسمه طنطورة، يمكن سمعتوها في الموسم الماضي. هي عبارة عن بلدة القديمة تبعت مدينة العلا، الآن عم بيعملوا فيها فعاليات وبيعملوا فيها اكتيفيتي، فبالتالي كمان أغلب الأحيان بيكون الدخول إلها بفلوس. ولكن كمان في شيء اسمه مسرح المرايا. مسرح المرايا هو باختصار هو يعني استخدام حديث للبيئة التاريخية الموجودة هي بشكل كتير حديث ومميز وجميل جدا. وطبعا كله عن طريق الحجز عن طريق شيء اسمه اكسبيرينس. ولكن التجربة حتكون فريدة، لأنه أنت عم تمزج بين التاريخ والشغلات شوف الجمال هذا كله. اوكي، عم تحط فيه شيء حديث ومودرن، شيء رائع جدا جدا. عشان هيك مسرح مرايا حيكون عن طريق الحجز يا جماعة.
المكان كمان الأخير الحلو كمان ممكن تروح عليه بشكل مجاني شيء اسمه حرة عويرض. حرة عويرض هي عبارة عن منطقة مرتفعة فوق العلا، بتشوف كل العلا مع كل الجبال المحيطة فيه. فنحن عم نحكي هون عن منطقة صراحة حتكون اوكي اطلالة ساحرة جدا، ولكن للأسف حتكون باردة جدا وفيها هواء كتير، وبالتالي لازم تكون مجهز حالك بشكل ممتاز جدا. طبعا شوفوا نصائح السفر الى العلا موجوده هون بالتفاصيل، عم نحكي عن هذا الشيء بشكل مفصل، لا يفوتكم لانه مغطين كل التفاصيل اللي بتحتاجوها. هيك تقريبا بكون غطينا نحن اجمل الاماكن السياحيه. الان جاي دور فعاليات، صح؟ الفعاليات تقريبا عن طريق اكسبيرينس العلا في عندك 4 انواع من الفعاليات. اوكي هون معنا روعه حتحكينا عن النشاطات الموجوده في مدينه العلا، تفضلي. طيب احنا شركة فيوساك ان شاء الله مفعلين ل4 مغامرات مختلفة. حلو. هو مسار المغامرة 8 كيلومتر هايك. حلو، هايكات 8 كيلومتر. كم السعر على الشخص؟ ما اعرف صراحة. للأسف الحجز كله اونلاين؟ الحجز كله اونلاين وكله عن طريق الهيئة الملكية، احنا مجرد اوبريتور، فأول ما تحجز التذكرة حتوصلوا لنا احنا وحنجي. يعني الأسعار على حسب الموسم تختلف؟ لا هو بس الفعاليات بس شغالة في موسم الشتاء اللي هو من أكتوبر إلى مارس. طب حلو، إيش النشاط الثاني؟ فعندنا الهايكينج، قلنا الادفنتشر تريل، بعدين عندنا البايكينج، الماونتن بايكينج، الدراجات الهوائية الصحراوية. حلو. اللي هي المسار تقريبا 14 كيلو. حلو. طلوع ونزول ومغامرات في كله ومناظر مرة جميلة. جميل. وبعدين عندنا التأمل النجوم. حلو. يقام في منطقة الغراميل. في من ضمن التذكرة في راوي للنجوم، تروي لكم عن النجوم، تقول لكم قصص عن النجوم. حلو. معاه برضو العشاء. وأخيرا عندنا الباجيز، وهذا مسار باجيز تقريبا 32 كيلو. حلو. ياخذ تقريبا 2 ساعات طعوس وطلوع ونزول واخر مغامره. وان شاء الله نهايه الشهر حيكون عندنا مسار الهورس تريلز، هورس باك رايدنج تريلز، اللي حتصير هي برضو في منطقه المداخيل تقريبا 6 كيلو مشي بالخيل. يعطيك الف عافيه يا روعه، شكرا جزيلا. فبالتالي دليلك لاي شيء ممكن يساعدك هو اكسبيرينس العلا، عن طريقه ممكن يتم عمليه الحجز، ومثل ما حكينا بدك تروح على المنتزه الشتوي ومن هناك تنطلق لاي مكان. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، وطبعا كل هذه المعلومات بالتفاصيل بالاضافه لكل الفيديوهات الثانيه الموجوده عندنا على قناه اليوتيوب، طبعا حوالي في 6-7 فيديوهات من فيديوهات عن مدينه العلا لحالها، حتلاقوها بtravelhero.app، هو الموقع الدليل السياحي لمدينه العلا، حتلاقوا كل شيء بتحتاجوه هناك. اشوفكم على خير يا جماعه المتابعين في التاريخ المعاصر كله، استمتعوا بالمنظر.